ازيكم يا جماعة. فيديو جديد نتكلم فيه النهاردة عن انتر. بس هنخليه نسميه بقى ايه، انتر بالدفع الرباعي يعني. انتر للماتش الرابع على التوالي في الدوري بيفوز بأربعة. فعلا يعني. لو هنقول على انتر حاجة فنقول ان هو انتر ما تقدرش تغمض عينيك. الأداء اللي بيقدمه انزاجي بالفريق بالشكل اللي هو ما بيفرقش معاه مين بيبتدي مين بيتغير مين احتياطي، ما تفرقش، هو 11 لعيب بينزلوا عارفين هيعملوا ايه. لوتارو مارتينيز طبعا جون عالمي، وغير كده اداء لوتارو في الماتش، نزوله، استلاماته، تحركاته، اسيستاته، شوطه من اي مكان في الملعب. لوتارو بيثبت فعلا ان هو وزنه من ذهب في هجوم الانتر، وانه فعلا قائد يعني في الملعب، حتى بثقة زملائه فيه، بالاداء اللي بيقدمه، بالجرينتا اللي بيقدمها. لوتارو يعني بيثبت يوم عن يوم ان هو كابيتانو كبير في الانتر كمان. مشاركة دارميان ودي ماركو ودامفريز بتبين قد ايه الانتر عنده سلاح فتاك اسمه الوينج باكس. المشاركة بتاعتهم في الاجوان بانت جدا، مش فارقة مين كان اساسي مين كان احتياطي. 3 نقط هنتكلم عليهم سريعا بخصوص الماتش اللي هو ما فيش فيه غلطة. اصلاني باين جدا، كان عندنا 2 اصلاني شوط اول، اصلاني شوط تاني. اصلاني شوط اول عايز يثبت حاجة، عايز يثبت نفسه اكتر من لازم، يقف على الكرة كتير، الكرة تتأخر في رجله 3 أو 4 مرات، الكرة تتقطع منه، ولولا ان الحكم في كل المرات دي لحقوا بفاول. هجمات يعني خطيرة جدا كانت ممكن تبقى على مرمى الانتر يعني. أم، عايز يثبت ايه انا ما اعرفش. وده بان جدا كمان في الشوط الثاني، ان واضح ان بين الشوطين انزاجي قال له سلم الكرة بسرعة، العب بسرعة، ما تخشش الكرة في رجلك كتير، ما تلفش بالكرة، انت لسه مش هكان. وده فرق ان هو في الشوط الثاني اداؤه كان حاجه تانية. مختاريا واضح عليه الارهاق يعني، وده باين كمان حتى وهو خارج من الدقيقه 60، ان هو واضح ان هو مش راضي عن نفسه. اعتقد ماتش جانا ودوت مش هيبقى معانا مختاريا، اعتقد هيريح. فراتيز اتصاب، معرفش هل هنشوف هكان في مركز 8 مع باريلا واصلا يبقى في 6، ولا هل ممكن نشوف كلاسن، ولا هل ممكن نشوف حاجه تانية، فكر تاني من انزاجي هيبان في ماتش جنوا. اخيرا سانشيز بيقدم مقوله الدهن في العتاقي. بيلعب بخبرته، باين جدا خبرته وذكائه في الوقت اللي بينزله في الملعب. بيثبت ان هو المهاجم الثالث في تشكيل انتر. انتر عالمي، انتر رهيب. ماتش جاي جنوا، والتركيز كله طبعا على ماتش اتلتيكو مدريد. وان شاء الله يبقى لنا فيديو بعد ماتش جنوا ونشوف انزاجي هيعمل ايه في وسط الملعب اللي احتمال يبقى ناقص. فوز انتر.